بالا اللي عمي احسب من 1 ل10، 1 2 3 4. منو؟ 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 واحد شعره نقرو يا كفشة عمري، انت منو؟ طرقاعة. واحد صوته خشن يا بحة صوتي، انت منو؟ صار الموضوع ممل ترى يعني. واحد اسمه امير يا امير الحب، انت منو؟ يعني بعد قلت الاسم شو تريد يا حبيبي يا اموري؟ okay لعد راح احسب من 1 ل3 واوخر. يلا. 1 2 3 4 5. باوع انا هنا اعترض. ليش؟ اذا تريد تعد من 1 ل3 لازم بعد تكمل لل7. نخر ايدك. علاوي علاوي هسه هي شنو نقطتين تخربنا؟ لا ترى صارت فد نوم مزعطه. لا يعني شنو؟ ها؟ شنو ها؟ بوتوكس. مو بوتوكس، غير انا اعرف اللي يسوي بوتوكس يظل وجهه مورم شهرين 3. علاوي يا بوتوكس ما تقول انت يعني عمر 21 سنة اسوي بوتوكس، لعد بال40 شو اسوي؟ اشتري وجه double باليوم ركن؟ بعد ما تقول انت هناك سويت غير تفهمني. علاوي جاي عيد الحب، وقفت على المراية هيك باوعت قلت عيد وحب هاي الليلة الناس مكبلين، والما عنده حبيبه يشيت بالطين. هي قلت ايش اشتري لسرقفليتي؟ منو سرقفليتك؟ حبيبتي طبعا. شو راح تشتري لها؟ قررت اسوي السواد تجو عيوني وبيض سنوني. وشنو الربط؟ علاوي احسن من ما اشتري لها دب احمر وراح تقول لي هذا الدب جايب لي اياه ذيك السنة وهم احمر، يعني شو اجيب لك بنفسجي؟ فقلت اسوي شيء لها تنصدم به اكثر. يعني قلت انت باقي لها بس الدب ما يبقى لها مو؟ انت كل الصح. وبيوم الفالنتين ايش راح تسوي؟ الله راح اقلبها فالنتوب. عوف هاي السالفة وفهمني ايش راح تسوي. راح اكتب لها رسالة اسبرين هيك اصفي دماغها تذهلها. انت ما راح تطلع وياها ايش راح تقولها؟ ليش تدز لها رسالة؟ علاوي انا عندي باله مال مشاعر بداخلي، خاف انسى شيء، على الاقل سيبتهن كلهن كتبتهن. غير حب مستعمل هذا. لعد انا ليش الالهام يجيني بال7 الصبح غير ويا فتحه الباله؟ اكتب راح اخبصك مشاعر، راح اترسك مشاعر، راح امليك مشاعر. دفضها عاد. اكتب. انا ايش راح اسوي؟ راح اكتب المشاعر الجديدة بورقه بسعر والمشاعر المستعملة 3 بلف. اي اعزلهن. okay اعزلهن يلا. انقح. بشرفك يعني شنو نقح؟ لا تحكي لا تحكي وياي، المشاعر واصله لمعدتي، خليني احكي. ضارب تشريب لو حاب هذا. يلا بس اكتب اكتب. سولف سولف. الى سرقفليتي الاخيرة. يا حبيبتي كنت جالسا وامامي قدح بالاح بالشاي. قدح بالشاي شنو عشيره قطرية هاي لك؟ شنو الحكي هذا؟ لا للهام خليه خليه صاعد. كنت اكتب الرسالة فصاحتني امي. لحظة لحظة، فعل فصاحتني هذا التصريف الفعل على 125 يعني شنو؟ لا خلينا نكمل. لك وينك بس خليني اكمل لك. كمل يعني كمل. فصاحتني امي مثلت فشبكتها وبكيت وقلت لها اعطيني التمن والمرق. لحظة انت جوعان لو تحب بالضبط؟ علاوي مشاعر بس عوفني خليك اكتب مشاعر بس خليني اوظفها. يعني انت اول واحد تسمعني، اسمعني للاخير. وهنا يا سرقفليتي الأخيرة قد انتهت مشاعري. عافتك؟ لا أمي صبت الأكل انتهى الموضوع.